مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ أكيد اشتاقيتوا لليوم. عندنا هم مغامرة جديدة. هالمرة عن هسه عندنا مغامرة عن الحيوانات الوحشية. عندي سلسلة كاملة عن معلومات عن الحيوانات الوحشية والحيوانات الأليفة وأنواعها. اليوم وإن شاء الله كلهن أدرسها لكم، يعني تعرفون معلومات مهمة وضرورية، ويمكن بعضكم تعرفوها ويمكن بعضكم ما تعرفوها. عندنا أول شي الحيوانات الوحشية. هذا شو اسمه؟ هذا الحمار الوحشي زيبرا. نبدي سلسلتنا من رقم 1. عندنا هذه أكيد تعرفوا اسمها، هاي زرافة بالإنجليزي. تعرفوها لو لا؟ اسمها جراف. ما عليكم بأي شي موجود، يعني شي لا يلفظ، يعني ما ملفوظ، حرف ما ملفوظ لا يلفظ. اي الزرافة جراف. الزرافة حيوان وحشي، نعم، تعيش في غابات أفريقيا. معلومة مهمة. الزرافة وين تعيش؟ إذا سألت أي أحد أصدقائكم أو شي أصدقائي، تعيش في غابات أفريقيا. أين تعيش الزرافة؟ تعيش في غابات أفريقيا. أنتم عبالكم الزرافة هي أكو بعضكم يظنون الزرافة أليفة، بس هي الزرافة حيوان وحشي، نعم حيوان وحشي، تكون صادمة للبعض. والزرافة هي أطول حيوان في العالم. تأكل أوراق الأشجار وتبتلعها بدون أي هضم. انتم إذا شفتولكم زرافة وشفتوها تاكل بسرعة أوراق تبلعها بسرعة رح تستغربون، لأن هي ما تهضمها أصلا، وعادي هي متعودة بدون هضم تأكل أوراق الأشجار وتبتلعها بدون هضم. يصل طولها إلى قد؟ أكو بيهم يعرفوها أكو لا؟ إلى 6 أمتار. حفظوا هاي الملاحظات، تقدروا تكتبوها. راح أعيد شرحها. زرافة جراف. الزرافة حيوان وحشي. أين تعيش عادة؟ تعيش في غابات أفريقيا. والزرافة هي أطول حيوان في العالم. تأكل أوراق الأشجار وتبتلعها بدون هضم. يصل طولها إلى 6 أمتار. وين يصل طولها؟ إذا أحد سألك أو سألك، يصل طولها إلى 6 أمتار. يصل طول الزرافة عادة إلى 6 أمتار، وهي أطول حيوان في العالم. أين تعيش؟ تعيش في غابات أفريقيا. اسمها بالإنجليزي جراف وبالعربي زرافة. والزرافة حيوان وحشي. باي باي حبايب، لا تنسون تضغطون زر اللايك والاشتراك. باي باي.